السلام عليكم، مرحبا يا أصدقائي. سنتعلم اليوم عن أسماء وفوائد الفواكه من خلال 8 أنشطة. هل أنتم مستعدون؟ هيا بنا نبدأ. 3, 2, 1. تذوق الفواكه. التفاح يقوي لثة الفم، يحرق الدهون في الجسم، يقتل الفيروس والسموم. البرتقال يدافع عن الجسم من الزكام، يخفف الآلام، ويعطينا الكالسيوم للعظام. الفراولة تبيض أسنان الفم، طعمها لذيذ وتبرد الجسم. البطيخ مصدر مهم للفيتامينات، يخفف ضغط الدم وإرهاق العضلات. الجارنك مفيد لصحة العضلات والعظام، فيه حمض يحسن الأمعاء. الموز مفيد جدا للجسم، فيه فيتامينات ومعادن ومغذيات، غني بالألياف. تمييز بين الفواكه الطبيعية والاصطناعية. فواكه فواكه شو طيبة فواكه. يلا كلنا سوا everybody نغني أغنية للفواكه. فواكه فواكه شو طيبة فواكه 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 شو طيبة فواكه فواكه شو طيبة فواكه. يلا كلنا سوا everybody نغني أغنية للفواكه. فواكه فواكه شو طيبة فواكه. يلا كلنا سوا everybody نغني أغنية للفواكه. فواكه فواكه شو طيبة فواكه فواكه شو طيبة فواكه. نشاط لوحة الفواكه الخشبية. تفاح. صح، هون موز. أحسنتي. إيجاص. إيجاص. إيجاص، أحسنتي. شو اسمها هي آيلا؟ أناناس. شو اسمه آيلا؟ أناناس. برتقال. شو اسمها هاي؟ برتقال. لا مو توت، عنب. عنب ماما. عنب. عنب ماما، مو توت، هذا عنب. عنب. برافو آيلا. فراولة. برافو. كرز. عنب. كرز. كرز. شو هاي؟ إيجاص. برافو ماما. شو هاي؟ تفاح. وين التفاح؟ هون.
وين التفاحة؟ ايه تفاح، وين التفاح؟ هي تفاحة شي هي هون تفاح. برافو آيلا. هاد عنب. برافو ماما. أناناس. وين الأناناس؟ موز. مرة ثانية، هيا بنا. موز. تفاح. عنب. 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 يه. فراولة. إجاز. أناناس وكرز. نشاط صحن الفواكه. فواكه. تفاح. موز. برتقال. شو هي يا آيلا؟ ليمون. قولي ليمون. شو هي؟ إجاص. شو اسمها آيلا؟ إجاص. شو هي؟ موز. بيت. بطيخ. تفاح. كرز. برافو آيلا. أين الأناناس؟ ضاعت أناناس؟ أين الأناناس؟ ضاعت؟ شو آيلا شو صار؟ أين أناناس؟ تحت؟ أوه أين الأناناس؟ تحت، شوفها تحت. هيا بنا مرة ثانية. كرز. تفاح. موز. موز. هاد شو هاد؟
أناناس، برتقال، إيجاص، ليك ليك ماما هون. بطيخ، ليمون. نشاط بطاقات الفواكه. موز، موز، كرز، أناناس، وهاد عنب. يلا وهاي برتقال. طيب وهاي يا آيلا شو هاي؟ فراولة. هاد رمان. برافو. هاي بطيخ. وهاي كيوي، كيوي. وهاي تفاح. شو اسمها هاي؟ يلا موز، كرز، أناناس، عنب، برتقال، فراولة، تفاح. كتاب الفواكه. مشمش، مشمش، كيوي، أناناس، كيوي، أناناس، كيوي، أناناس. مشمش، موز، موز. تصنيف الفواكه حسب اللون. تفاح أحمر. أحسنتي. أحمر، أصفر، أخضر. برافو آيلا، شطورة. صفقي. برافو. أخضر. برافو آيلا. شو هذا اللون؟ أصفر، أخضر، أحمر، أخضر، أحمر، أين التفاح يا آيلا؟ فهمت؟ تفاح. عصير البرتقال. آيلا ورجينا وشك. شو عم تعملي؟ شو عم نعمل؟ عصير. شو عم تساوي؟ شو عم تساوي آيلا؟
دوري أنا، خليني ماما أنا. هيك آيلة. أنا يا ماما أنا. برافو آيلة، يا سلام. أيوة برافو آيلة. نشاط تذوق الفواكه ينمي لدى الطفل حاسة اللمس والرؤية والشم، وأهمها التذوق من خلال تناول الفواكه. ومنهج المونتسوري يعلم الطفل عبر حواسه والأشياء الملموسة قبل الانتقال إلى المفاهيم المجردة. نشاط تمييز الطفل بين الفواكه الطبيعية والاصطناعية، يتعلم الطفل التمييز بين الأشياء من خلال حاسة اللمس. نشاط لوحة القطع الخشبية وصحن الفواكه، يتعلم الطفل أسماء الفواكه عن طريق اللعب وتركيب البازل، وهذه المهارة أيضا تنمي حركة عضلات اليد الصغرى والكبرى والتآزر البصري الحركي. نشاط البطاقات وكتاب الفواكه ينمي الذاكرة البصرية للطفل، فعندما يرى الطفل الصورة يتذكر الفاكهة واسمها وطعمها. نشاط تصنيف التفاحات الملونة، يتعلم الطفل من خلال الفواكه الألوان. وأخيرا نشاط عصير البرتقال ينمي المهارات الحياتية للطفل، وينمي حركة عضلات يديه الدقيقة، ويتعلم الطفل من عصير البرتقال مساعدة والدته والاعتماد على نفسه. لا تنسوا تحطوا لنا لايك وتشتركوا بقناتنا حتى يصلكم كل جديد.